السلام عليكم البنات. اليوم نديرو طريقة تحضير المسكوتشو. هنا خديت 5 بيضات وضربتهم، ونزيدو عليهم كاس سكر ناقص اصبع، نديرو هكا نصف ونخلطو هنايا. وهنا نزيدو النصف الآخر، نزيدو نكملو نخلطو مليح حتى يذوب السكر. وهنا بعد ما خلطنا السكر مليح ودخل في البيض مليح وذاب السكر، نزيدو كاس زيت. الزيت نبداو نديرو بشوية حتى نكملو الكمية. نزيدو ثاني نخلطوه هكايا مليح. وهنايا بعد ما دخلت الزيت نزيدو نكملو الكمية كامل، ونزيدو نخلطو. وهنايا نبداو نديرو الفرينة. الفرينة هنا ناخدو كاس ونص بعد ما تكوني غربلتيها، ونديرو ثانيك 2 باكيات خميرة. وهنايا ندير ال paquet الأول، الكاس الأول، ونخلطو. خلطو ندخلو الفرينة مليح. وهنايا بعد ما دخلنا الكاس الأول نزيدو الكاس الثاني، تخلي منه شوية parce que الفرينة كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش، خلوها كقيس مغرف. نزيدو ال paquet الثاني، نزيدو كذا نخلطوها مليح، ندخلوها مليح. وهنايا بعد ما خلطتها مليح، شوفي القوام تاعها، ما يجيش ثقيل بزاف وما يجيش خفيف. مع الاخر نزيدو نكملو les zestes تاع التشينا هذه. اللي عندك تشينا ديري، عندك les zestes تاع ال citron normal ديريهم تانيك، ولا la vanille. زيدي خلطي مليح. وهنا بعد ما دخلنا هذيك les zestes هذوك قشور، نفرغوها في les moules. وهنا ال moule بعد ما دهنتو نديرلو شوية هكا فرينه، نمسحو هادي. ونفرغو الخليط. نفرغو الخليط كامل داخل، ونكونو الفرن سخناه شوية. وهنا فرغناه كامل ونديروه في الفرن يطيب. وهنايا نديرو طريقة تحضير تشميخ، ولا كيفاش تشمخي طعام. هنا بعد ما غسلتو فتحتو هكذايا، نزيدو شوية ملح. هنا الملح على حسب الكمية هكذا، باش كي ديريه في الاول باش يجيك بنين، ومن بعد كي تذوقي وتشوفي اذا اذا كان ناقص. وهنا نديرو باش يفور، نفوروه، نديروه في الكسكاس يفور، ونديروه يفور الاولى. وهنا درت له التفويره الاولى، نعاودو نزيدو نفوروه المرة الثانية، ونزيدو نديروه يفور. وهنا بعد ما فار نزيدو له الماء، هكا نديرو كمية لاباس بها تاع ماء ونخلطو. هكا نطمو شغل في بلاصة واحدة باش يشرب. وهنايا نخلطوه باش ما يتعجنش، ونزيدو نديرو التفوره الاخيرة وندهن. وهنايا بعد ما فار ندهنوه هكذا. دهنوه مليح. ونحمروه في طبسين، نديروه في طبسين. وهنا بعد ما طاب الطعام جا مسفوف بنين. وتانيك المسكوتشو. وهنايا شوفي الكيكه كيفاش جات طالعه وخفيفة، شوفي كيفاش جات. دوكا نقسم لكم شوية تشوفوها. تاخدي موس تاع منشار باش تشوفيها من الداخل كيفاش جات. شوفي كيفاش جات خفيه، شوفي كيفاش جات مليحة. والبنه ثانيك بنينه. وشهيتكم ان شاء الله في الجنة، وان شاء الله توفقوا فيها. مع السلامة.